ورجعنا لكم مره تانية بعد الفاصل، واهلا بحضراتكم في فقرتنا الاولى النهارده. منورنا في الاستوديو صناعه محتوى قدرت من خلال الفيديوهات اللي بتقدمها على السوشيال ميديا الترويج لاهم المناطق السياحيه في مصر. كمان ضيفتنا عملت مبادره جميله لنقل التراث الفني المصري لالمانيا عن طريق دبلجه اهم الاعمال المسرحيه المصريه للغه الالمانيه ونشرها. تفاصيل كتير هنتكلم عنها مع ضيفتنا اللي منورانا النهارده في الاستوديو، منة طلاء زهيري، صناعه المحتوى او البلوجر ومترجمه لغه المانيه. صباح الورد عليك يا منة. صباح النور. خلينا في البدايه كده نعرف يعني انت جبتي كام في الثانويه العامه؟ عشان 97% ده الشائع. طب الاوائل طبعا. خلينا بقى نسالك المبادره المهمه جدا دي، وهي نقل التراث المصري لالمانيا عن طريق الدبلجه زي ما انت عملتي. جات لك فكرتها ازاي؟ واشمعنى المانيا تحديدا؟ عشان كنا حابين نعرف ويعني ردود الافعال شفتيها عامله ازاي. اول حاجه الفكره جات لي عن طريق ان انا حسيت ان في فجوه في المانيا عن طريق ان هم مش عارفين قوي الثقافه عن مصر. فقلت ان انا احاول انقل الثقافه المصريه وانقل التراث الفني لالمانيا، الفن المصري لالمانيا، من خلال ان انا ادبلج بعض الاعمال. واخترت المانيا اكيد لان انا قسم الماني، وكمان المانيا دوله صناعيه كبرى، كمان ده هيتيح ان احنا نعمل تعاون بين مصر والمانيا بما انها دوله صناعيه كبرى. طب منى، هل لقيتي قبول الناحية التانية من الأعمال اللي انت دبلجتيها ونقلتيها؟ هل لقيتي الناس في إقبال ان هم يعرفوا أكتر عن التراث المصري، ولا الموضوع ماشي معاكي ازاي؟ أكيد في الأول خالص الجاليات، هم أبناء الجاليات، لقوا طبعا حسوا بفخر ان الأعمال المصرية بيتم دبلجتها للغة الألمانية، هم عايشين في ألمانيا طبعا. وكمان اللي اتفاجأت بيه أكتر ان الألمان نفسهم كانوا بيسألوني عن أسماء الأعمال دي ايه مين؟ بيسألوني عايزين العمل كامل مدبلج. وكمان زي ما احنا عارفين ان ألمانيا طبعا دولة كبرى جدا فيها جنسيات مختلفة، يعتبر أكبر دولة في الاتحاد الأوروبي من حيث عدد السكان، ما فيهاش ألمان بس، ده كمان فيها جنسيات مختلفة، فيها عرب كمان طبعاً كتير طبعاً. طب خلينا نعرف منك يعني أكيد الاختيار كان صعب قوي إن أنت تختاري أعمال معينة هي دي اللي هيتم دبلجتها وترجمتها، فأنت اخترتي أعمال إيه؟ أعمال مصرية أكيد، بس اخترتي أعمال أشهرها مثلا إيه؟ أشهر مثلا مسرحية سك على بناتك، دبلجتها باللغة الألمانية طبعا عشان هي ذكرى خالدة في كل المصريين. أوكي. فأنا اخترت الأعمال دي تحديدا. أنت عارفة يا منة، واحنا بنتكلم دلوقتي اللي هيجي في ذهن الناس إن احنا بندبلج تراث وهو مثلا آثار، قصص تاريخية، ولكن أنت أخدتي المواضيع كمان الفنية الجميلة الخفيفة اللايت. يعني سك على بناتك دي مسرحية لطيفة. من أعظم مسرحيات أيوة طبعًا. المسرحيات المصرية، فدبلجتيها للألمانية. الفن طول عمره رسالة، فأنا بحاول أن أنا أنقل الرسالة دي لألمانيا من خلال أن أنا بنتقي بعض الأعمال القيمة اللي في مصر. طبعاً بتعملي فويس أوفر ولا بتدبلجيها ازاي؟ ترجمة بس؟ لا مش ترجمة بس، أنا أول حاجة بترجم الفيديو طبعاً. ترجمة مش بستعين بالذكاء الاصطناعي، لأن الذكاء الاصطناعي هيترجم الإفيهات ازاي؟ مش هيبقى فاهم قوي. أيوه، فبحاول أترجمها الأول بنفسي بما إن أنا خريجة قسم ألماني، وبعدين بدخل صوتي بسجله، وبعدين بغير صوتي دوت مثلاً لصوت رجل. بالإي آي. معلش يا ياسمين، أنا آسفة جداً، ترجميني دلوقتي بالألماني سيبيه يمسكها يا فوزية. معلش بقى، ده اشهر افيه في المسرحيه دي بالذات، ترجمتيها بس ان هالتن فوزيه. لذيذ خطيره، لذيذ قوي نبره الصوت. طب انا عندي فضول نشوف حاجه، ما تيجي نشوف حاجه كده مع بعض من اعمال منا كده، نشوف ترجمه ايه وعملت ايه. يلا بينا. Was weißt du über Logik? Ja, schon. Mach weiter. Danke. Gehen Sie zuerst. Was weißt du über Logik, Morsi? Was weißt du über Logik? Ja! Was weißt du über Logik? Was ist die Frage? Was ist sie? Wenn ich die Frage kenne, antworte ich sofort. Was weißt du über Logik? Ja! Ich weiß, dass wenn einer den anderen auf den Kopf schlägt, er ohne Logik hinfällt. Ist das nicht die Logik? Ist es so oder nicht? Du bist gebildet. Ich weiß alles, aber ich behalte es für mich. Ist das Logik? Natürlich. Ist das alles? Auf jeden Fall. Lernst du heimlich, ohne uns was zu sagen? اللذيذ، انت عارفه ان احنا يعني ده قريب من صوت الممثلين شويه، فده شيء لذيذ قوي. طب قولي لي اخترتي مسرحيات ايه تاني؟ اخترت مسرحيات كتير، وعملت كمان لنور شريف، للفنان الله يرحمه نور الشريف، عملت له عملت الحقيقه والسراب. الصراحه اكتر فيديو نال اعجاب الناس الحقيقه والسراب. الله تصدقي ده المسلسلات اللي كلنا اتربينا عليها. طب انا معايا الفيديو بتاع المسلسل بتاع الحقيقه والسراب، تعالوا نروح نشوفه وهو متدبلج بالالماني ونرجع لكم مره تانيه.
Ich werde heiraten. Was hast du gesagt? Ich kann nicht glauben, was ich da höre. Meinst du das ernst, was du sagst, Mama? Oder machst du nur Witze? Ich werde nächsten Dienstag heiraten. Sagt es eurem Vater, damit er Bescheid weiß. Einen Moment, Mama. Bitte nur einen Moment. Wir haben ein Recht darauf zu verstehen. Wir sind keine kleinen Kinder mehr. Wir sind erwachsene Männer und haben ein Recht zu erfahren, was der Grund für diese plötzliche Veränderung ist. Männer, ich habe euch zu Männern erzogen. Euer Vater, als er sich vor 5 Jahren von mir scheiden ließ, war ich für euch Vater und Mutter. Und jetzt kommt ihr daher und wollt mich verurteilen? Nein, niemand hat mich je verurteilt. Ich tue nichts Falsches und auch nichts Unrechtes. Nicht nur falsch, sondern sogar 60 Mal falsch. Wie kann eine Frau in deinem Alter daran denken zu heiraten, wenn sie fast schon Großmutter ist? Sei vernünftig. يعني الحقيقه انا شفتي عبد لو شافت الفيديو ده هتقول لك لا اسكوزمي يا منى لا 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 ده مش ادائي ولا صوتي خالص. انت عارفه انا حسيت دلوقتي بالجماعه الاتراك وهم بيتفرجوا أيوة. على مسلسلات واحنا مدبلجين على عدنان بيك اكيد احسنهم على عدنان بيك يعني بيتهيألي هيبقى احساسهم نفس احساسنا واحنا بنتفرج على اللغه وهي مختلفه اكيد طبعا. ولكن الاي اي عظيم قوي انه جايب التون بتاع بالظبط هو بياخد اي حاجه قريبه يعني خلي بالك برده هو بياخد بصمه يعني انا برده مش بعمل صوتي كله لا انا بجيب بصمه الشخصيه اللي انا هعملها صح احنا لاحظنا ده بعض قريبه انت بتنقلي بس التراث عن طريق الفن كسينما ودراما ولا هل في حاجات تانية انت بتدبلجيها؟ لا مش بدبلش بس انا كمان بنزل مثلا اماكن زي مثلا نزلت الاهرامات بحاول انقل الثقافه المصريه وانقل كمان بروج للسياحه المصريه تحديدا لالمانيا وخاصه ان في المان جم فعلا مصر وزاروا مصر من خلال الفيديوهات اللي قمت بيها ده شيء حلو قوي يعني لقيتي ردود فعل ولقيتي ناس متجاوبه معاكي طب خليني اعرف انت ان جنرال ايه المحتوى اللي انت بتقدميه يعني انت بلوجر من نوع خاص في راينا الحقيقه شكرا. بلوجر عندك محتوى هادف جدا يعني مش كده وخلاص عشان ريتش فاحكي لنا المحتوى ده بقى عباره عن ايه انا شغفي هو تعليم اللغه الالمانيه حتى انت تلاحظي برده في فيديوهاتي بكتب السكريبت بالعربي وكمان بالالماني تحتي صحيح. فعلشان انا عايزه اعلم اللغه الالمانيه لان هي لغه من اصعب اللغات صحيح. فانا بحاول اعلمها بطريقه مختلفه فقلت نعرض كمان فيديو ليكي مع سياح المان على ارض الواقع اهو فلو تقولي لنا الدايلوج ده كان بيدور حوالين ايه كانوا هم جايين زياره لمصر فانا كنت بسالهم ايه رايكم في مصر وكانوا عجبهم جدا هم راحوا الغردقه تحديدا وعجبهم جدا جدا وقالوا هنتكرر كتير وهنيجي مصر تاني كتير طب انت لما بييجوا مثلا بيبقى الهدف ان انت تعلميهم مثلا لغه عربيه او حاجه يتعلموا بعض كده الكلمات ولا ان جنرال الديالوج بتاعكم بيبقى بالالماني؟ لا الديالوج كله بالالماني اوكي وكل الكلام بالالماني بس هم بيبقى عندهم برضه فضول ان هم يعرفوا عن اللغه العربيه اكتر واكيد بيسمعوها لما يجوا بيمشوا لاقطين كام كلمه مثلا بالزبط. عارفين كام حاجه صح؟ طب حاولتي تعلميهم الالمان بقى حاولتي تعلميهم كام كلمه عربي كده؟ حاولت طب ايه بقى سهل ولا صعب؟ لا هو الموضوع صعب بالنسبه لهم لان هم كمان في بعض الحروف مش بيعرفوا يقراوها طبعا صحيح. بس هي عموما اللغه الالمانيه معروفه ان هي لغه حاده قوي لغه ثقيله طبعا يعني الموضوع فاهم شديد قوي ايوه عشان اقول لك اي لاف يو اقول لك اشرب اديش ايوه مش اللي عايزه بالظبط انا اتقفلت خلاص ثقيله شويه ولكن هي لغه يعني مهمه وجميله جدا وكفايه الفيديوهات اللي احنا شايفينها دلوقتي طب دبلشت ايه تاني مشهور؟ دبلشت لنور الشريف مقطع وهو مش فاكره كان مسلسل ايه بس انا دبلشت المقطع ده تحديدا لان هو برده علق في اذهاننا قوي ودبلشت برده اللي فيفا عبده شفناها طبعا في بكيزه وزغلول شفنا كمان العيال كبرت بالظبط وبكيزه وزغلول طبعا طب احنا معانا يا جماعه فيديو لبكيزه وزغلول اصل بكيزه وزغلول ده بالذات معلش ده مسلسلي المفضل فلو نعرضه من فضلكم يلا نشوف دي هايسن زي Geben Sie mir bitte das Telefon. Hängt mir Talat. Ja, ich bin Bakwida. Ich bin in der Polizeiwache. Es reicht schon. Wie heißen Sie? Die adlige Frau Bakwida. Wie heißt Ihr Vater? Der adlige Herr Dramalischirin. Sie heißen also Bakwida Dramalischirin. Die adlige Frau Bakwida. Ihr Großvater heißt also Schirin. Der adlige Herr Schirin. Wie alt sind Sie? Oh nein. Sie sind sehr höflich. Warum fragen Sie dann nach meinem Alter? Wie alt sind Sie? 27. Wie bitte? 29. Wie bitte? Und ein halb. Wie alt sind Sie? Oh, ich kann das wirklich nicht sagen. Das hat nichts mit meinem Alter zu tun. Warum möchten Sie mein Alter wissen? Ich habe sie einfach geschlagen und sie hat mich geschlagen. Wir haben einander verletzt. Das hat nichts mit meinem Alter zu tun.
Ihren Ausweis. Ach, ich hab keinen. Ich werde Sie ins Gefängnis bringen und dies in Ihr Führungszeugnis eintragen lassen. Ich hab den Vereinsausweis. Das geht nicht. Ich hab den Reisepass. Geben Sie ihn... Oh nein, Sie können das Geburtsdatum darin sehen. Geben Sie mir den Pass, sonst werde ich Sie mit dem Telefon ins Gewicht schlagen. Oh nein, Sie haben mich erschreckt. Hier ist mein Pass. طبعا مش غريب على بكيزة هنا ان هي تتكلم الماني الحقيقه، بس الموضوع غريب على ودنا احنا. ايوه صح، انا جملتها الشهيره بتاعت جربها مش هتجربع فقر مش هفتكر. لا ده بجد يعني المفروض دي سلوجن الحياه المره الجايه. خلاص سلوجن الحياه. طب ما ندبلجيها لنا. لا هو دي محتاجه بقى عمل كتير قوي. صعبه؟ محتاجه افكر شويه. جربها دي عشان تترجم مش عارفه هجيبها ازاي. مفيش يعني جربها. عايزه مجهود منها. طب الحاجات دي بتعملي فيها ايه؟ اصل احنا عندنا يعني الكلام الصعب ده، يعني كلمه جربها دي تتعمل ازاي؟ طبعا بحاول ابحث عن اقرب مصطلح في المانيا، يعني اكيد لازم له بقى بحث، عشان انا تخصص ترجمه اصلا، فلازم ان انا اتعمق في الموضوع. حتى لو جبتي جربها مش هتجربع اصعب منها. مش هتجربع. فالموضوع صعب جدا حقيقي، في افيهات صعبه جدا. اكيد اكيد، بس طبعا بالبحث واكيد هلاقي يعني. طب قولي لنا، اي حد يعني ناجح او واصل لحاجه بيمر على تحديات معينه كده في الطريق، ايه التحديات اللي انت واجهتيها في طريقك بقى علشان تعملي حاجه لذيذه وناجحه زي دي؟ اكبر تحدي ليا هو الاستمراريه. طبعا اهم حاجه ان انت تستمر في نشر الثقافه والترويج للسياحه، لان الاعمال ديت بتاخد مني وقت كبير جدا جدا طبعا، لان انا بدبلج وبترجم وبعمل كل ده، فده اصعب تحدي بالنسبه لي ان انا استمر في الموضوع. انا كمان اللي عرفته او اللي شفته انك مدبلجه فيلم كمان اجنبي للغه المانيه، فانت مش بس لغه عربيه للغه المانيه ولكن في لغات تانية، فده كمان معناه انك متقنه للغه تانية غير اللغه الالمانيه، فده شيء عظيم. تيجي نشوف الفيديو ده عشان الناس تعرف احنا بنتكلم على ايه ونرجع نعلق عليه. تمام يلا بينا. Nur Ellbogen und Knie. Und das ganze Gesicht voll Sommersprossen. Und das Haar rot wie Karotten. Oh je, nee. Ich hasse sie. Ich hasse sie, ich hasse sie, ich hasse sie. Wie können Sie es wagen, mich so hässlich zu nennen? Und sommersprossig und totenhaarig. Sie sind eine unhöfliche, gefühllose Frau. Wie wäre es, wenn man so etwas über Sie sagen würde? Würde Sie gern hören, dass Sie fett sind, unbeholfen und kein Fünkchen Vorstellungskraft besitzen? Ist es mir völlig egal, ob ich Ihre Gefühle verletze, wenn ich das sage? Ich hoffe, ich habe Sie verletzt. Denn Sie haben mich mehr verletzt, als ich je zuvor verletzt worden bin. Und das werde ich Ihnen niemals verzeihen. Niemals, niemals! لا انا شايفه ان احنا كمان مش بندبلج في تمثيل، يعني في اداء وفي احساس وفي كل حاجه. يعني هل الاي اي بيحتاج منك ان انت وانت بتدخلي الفويس؟ انا الصراحه لسه موضوع الاي اي ده جديد عليا، اعذريني. فهل وانت بتدخلي الصوت انت اللي بتدخلي الصوت، ولا بس بيبقى كلمات، ولا بتدخليه بتون بيبقى عايز يحس انت احساسك طالع مثلا زعلانه مبسوطه الكلام ده كله؟ انا اللي بعمل الصوت علشان يبقى فيه حيوي. بالظبط، لان بيحوله للصوت الاقرب للفنان اللي احنا بنتكلم عليه. صح بالظبط كده. الموضوع كبير. كبير جدا. محتاج استمراريه طبعا. ما فكرتيش تمثلي؟ لطيف. صراحه دي كانت يعني كان هدفي، انا اصلا كنت عايزه اطلع ممثله من وانا صغيره. بس غيرت الكارير قلت بقى. والله يا جود لوك بجد، يعني تستحقي كده كل خير. ولكن ما نعرفش، ممكن تلاقي فجاه الفيديوهات دي، احنا شايفين اوريدي انت الفيديوهات دي عليها اقبال على السوشيال ميديا، فممكن تلاقي الموضوع يعني جه اللي انت بتحلمي بيه من وانت صغيره. ومعانا كمان الدبلجه لانها حاجه لطيفه جدا، وكفايه ان محتوى قيم وكفايه انه بينقل التراث المصري في حته تانية او في بلد اجنبي تاني. فيعني احنا بنشكرك شكرا جزيلا على وجودك معانا النهارده. يا منى نورتينا صناعه المحتوى، منى طلال زهيري صناعه المحتوى ومترجمه اللغه الالمانيه، نورتينا. وانا يعني بشكرك على المحتوى الجميل. انا بشكركم جدا. شكرا لكم. كده مشاهدين هنخرج لفاصل قصير ونرجع لتاني فقراتنا النهارده، ما تروحوش في حته.